السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تفرجوا في هذا la vidéo. قبل ما نبدو ما تنسوش ديروا اشتراك في القناة وديروا j'aime وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. اليوم كما تعرفوا اليوم رانا le 26، باين بلي صحاب المنحة يخلصوا، وكما على بالكم زادونا فيها راها 1,800,000، 1800، كما كاين اللي يقولوا 1800. donc وراكو عارفين بلي رانا مقبلين على شهر رمضان المبارك، وحبيت نشارك معكم واش شريت اليوم. نبدو على بركة الله. شريت هادو زوج، يديروا فيهم التمر ولا مكسرات ولا كل واحد وش بغى يحط فيهم. انا عجبوني شريت منهم، شريت زوج هكا. وشريت تاني هادي تاني كيفها، تجي الكاوكاو، تجي هادو تاع حديد، تاع qualité تاعهم ثقيلة وشابه. وشريت هادو خلصتهم 15 mille الوحدة، تاني ملاح. وشريت هاد le bol، شريت زوج. saladier ولا bol ولا سلاطة، غادي نوريكم بالواحد باش تبان. هذا جاي ثقيل بزاف، جاي شباب، كنشوفوا ان شاء الله تشوفوا وينه. هذا الاول، وهذا الزاوج جاي داير simple، ها هو وينه ثاني هكا. خلصتهم 35 في الواحد. وكاين اللي كان يبيعهم 25,000، كل واحد وكيفاه يبيع. وشريت هاد ال fouet 30 mille، بصح شابه، الحديد تاعها غليظ وهناك شغل مشدودة غاية، ماشي دوك اللي سلوكه تاعها تخدمي بها خطره زوج طير. وجاية هنايا لوح 200 تاني. وشريت هادي اللي تقطع بيتزا يعني كانت خاصتنا، شريتها 15 mille. وشريت يا ربي، شريت هاد ال torchon، انا دائما نشري منهم. زدت غير وحده تاني من الكبار 15 mille، شحال مليحة تمسح غاية. شريت صابون سيدو، باغي ندير بها خلطه من بعدها نوريكم، تاع المواعين وتاع القش، تاني مليحة. وشريت تاني، شريت هاد ال hachoir la marque allemande الكوستار، هنا فيه six lames، تاني حاجة شابه عجبتني. يدير 200 mille. انا ما بغيتش نشري دوك تاع 150 parce que في الساعة يتخسروا، ما قعدوش يشدوا لي. كما راكم عارفين ال hachoir نستعملوه بزاف. وهذا شوفوا الكتبة محفورة في الخيط، لا بالكم هي الكتبة كاع محفورة في الخيط. وفيه ثلاثة و même ثقيل، حاجة مليحة ان شاء الله هي يصدق. وشريت هذا الخمار ليا، كان خاصني خمار noir، شريته 30 mille، دوك لي جو طوال. وشريت هذه من بازار رودينا، شريتها 50 mille. هذه سكوت وجاية غليظة، زعما كي شغل ترديها هاك وتبلع هاك، كي تبغي تخدمي بيها تحليها هكا وتقبليها من تحت وتخدمي بيها. منظمات ملي متبقاش نمشي كي تاع الملابس الداخلية. هاهي تاني مليحة شابه عجبتني. وش شريت تاني؟ طيب normalement هذا ما شريت. المهم ان شاء الله نكون خفيفة عليكم في هذا la vidéo، وما تنسوش ديروا j'aime و abonner للقناة اذا عجبتكم la vidéo. والخطره الجاية ان شاء الله راح ندير لكم الخلطة، ما تنسوش ديروا j'aime باش ديروا abonner باش يوصلكم الجديد. وهذه هي خواتاتي، وتصوموا بالصحة، وان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي. مع السلامة.